الموبايل يفتح من الجهتين. LG تستعرض شاشتها الجديدة. نظارة جوجل بتحل أزمة كبيرة للترجمة. تطبيق بسيط بيخلي شاشتك شفافة لدرجة إنك تحسن تشوف اللي وراها. تخيل جدران بيتك كلها سماعات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الموبايل يفتح من الجهتين. LG تستعرض شاشتها الجديدة. ميزتها انها بتفتح من الداخل والخارج، وبتقلك انك ممكن تفتحها اكثر من 200 ألف مرة. قوة في الاداء. مو بس هيك، حتى فيك تقرب التعرجات يلي بالنص. نظارة جوجل بتحل أزمة كبيرة للترجمة. فكرتها أن تترجم الكلام مباشرة أمام الشخص اللي بيحكي، تطلع قدامك مثل ترجمة الأفلام، وما أعلنت عن أي تفاصيل عن هاي النظارة إلى الآن. شاشة موبايل شفافة. تطبيق بسيط بيخلي شاشتك شفافة لدرجة أنك تحسن تشوف اللي وراها. تخيل جدران بيتك كلها سماعات. فريق MIT اخترع سماعات بلاستيكية. بنحافة الورق فيك تلزقها على أي حيط عندك في البيت، يعني فيك تحول حيطان الغرفة اللي عندك كلها لسماعات. هذا اللي كان ناقصنا. نشكر حسن المتابعة. تابعونا يوم الاثنين القادم إن شاء الله. سلام.